اوف عندي عام اللي ما رقدتش في الفرش هذي على راحتي. احسن كي ما سمعتش لك ليه مخذت بري ورجعت، والا راني هالراحه ما نحلمش بها كان رشط بحذايا هكا الدبه. والله تو عندي شهرين لا تهنيت بها الشيره هذي بتاع الفرش. اوف ملا لعب، شوف هتصور فرحانه عامله جو كاين وما تفارقنيش بالكل. زعما كانت تطلع ما تحبنيش في الفيسبوك تظهر شيخه تم ربي الناس الكل فرحانين غادي. مستحيل والله لا، حاولت برشا ما حبتش ترجع بخشمها. يعطيها الصحه ولا خشم عندها شي يهمني. على كل حال توا خلينا نرقد شويه. ارقد ايوب، هاي ارقد وتهنى ما تخم في حتى شيء، هاي ارقد توا هاي. صحيح كان تتغششني وتفددني، ساقيها نيتنا وش خيرها اللي قالب الدنيا. اما بعدوني ايوب، انا مختلفه، عندي وجه فوتوجينيك تليجينيك، مع العلم اني امراه دافيه ظريفه لطيفه سعيده سميره. ثبت فيا مليح، نظهر اوتقام ذات جوده عاليه. هذا الكل ما حكيتش على الوحمه اللي عندي واللي زايده فيا شطر، كي تخلتهم هذا من الكل ما بعدهم مش تعلقات خلا بيزا ولا بيزا. يا حسر علي شوكولا. رغم ذات وحشتها، الواحد عنده قلب ويحب زاده.